بس انا شلون اعرف اشتغل؟ هي المفروض اصلا كلش تعبت. لا، تريد تاخذها بيه لو مسيطر؟ لا. استني، قلت مسيطر. مسيطر مريم، مسيطر، ايش بيجي؟ هسه يعني شي عادي لازم. اي، يلا. مريم. ها؟ ترى متابعين، نعم. وين؟ هياتهم. ياي. شلونكم حبايب؟ وهاي التبخيرة لكم حبايب. مرحبا. شلونكم حبايب؟ شلون اخباركم؟ ونورتوا قناتنا من جديد. ايش حنسوي اليوم مريم؟ بموت. اليوم راح نحضر لكم ضيافة التمر الرمضانية بطريقة مميزة. السنة اللي فاتت سوينا نفس الشيء، هم ضيافة تمر رمضانية، بس سوينا design مختلف. احط لكم هنا الرابط حتى تشوفوا إذا ما شايفين روحوا شوفوه. سوينا كرات التمر المعجونة شلون بالمكسرات، كلش كانت حلوة، بس هالسنة بس بعد اكثر تخبل، حنهيك. حنسوي شيء بعد أقوى. فكرة حتكون التمر المغمس بالنستلة. ويلي. طبعا ايضا همين حيكون بالمكسرات، بس انه الشكل مالتها حيكون مختلف. بعض من التمرات راح نحشيها بال peanut butter، وبعض التمرات راح نحط لها جوز بالحشو، وبعض التمرات ممكن نعوفها ما نحط لها شيء بالحشوه، بس حتى ما تكون كلش ال calories مالتها عالية كلش، فمو كلها راح اغمسها بقت تمر. calories مريم، هي مال calories. بدي اعطيهم option ات. هيك doesn't work for me، لازم هيك، كلها هيك. هلاو. شو الصحة شباب؟ مشتاقين اكلنا اللغلغ. عمي والله ايش بيه اللغلغ؟ والله ما تشحن اللغلغ. لا لا، ان شاء الله يجي يوم واسوي. بالغين حياتي. نبلش بالتمر يلا. مالتنا. نرجع التمر. نصيحة سريعة هيك على السريع على السريع على السريع، عيشوا اللحظة، هذه اللحظة أهم مما صار البارحة، مما حيصير بعد 5 دقائق، عيشوا هاي اللحظة واستمتعوا بيها، إذا ما حسون هذا الشيء حيقضي العمر كله أنتم ما عايشين. okay حبايبي، هسه راح ارويكم المواد. طبعا شيء اكيد اول شيء نحتاجه هو التمر، طبعا هذا اشتريناه وياكم، وهاي زبدة ال peanut butter راح احشي بعض التمرات بيه، شوية جوز هند اذا تحبوه، وعندنا الجوز، وعندنا اهم شيء ال pistachio. Okay، وطبعا اهم شيء النستله اللي نغمس بيها، طبعا هذا النوع يصير بلا sugar. محليه بالستيفيا، بس تدرون شنو؟ كلش طيب، يعني ما تحسون انه هاي الطعم المو حقيقي. مرورة ما بيه. يلا نبلش. يلا نبلش، خلي راويهم الاجواء مريم على السريع. شوفوا اجواء رمضانيه، مشغلين التلفزيون رمضاني، وعندكم هيزل تبع عليها ايش بيه هذا، وجولدي ما اخذت لها غفوه. ها جولدي حبيبو. اكيد اول شيء نبلش بالنستله. نستله مين؟ بالمناسبة هي هاي الفكرة من جتني؟ مين؟ من الترند مال تيك توك، اللي بوقتها نزلت الترند انه التمر يحشوه بزبدة ال peanut butter وبعدين يغمسوه بالنستلة، وسويت هاي الترند، طبقتها بفيديو تيك توك وتخبلنا عليها انا وياسر. سنة كل شيء احنا نصور باك عنا غير انت تفتح الاضويه مال رمضان. عافية يا ياسر. ياس، هسه حطيت لنا جوز واللوز والفستق، وبعد اريد هنا تحط لنا جوز هند. شوفوا بعدها هنا مو تماما ذايبه، بعدها بيها قطع. اذا تستعجلون بتذويب النستله تحترق. زي مريم، ما قلتي ان هسه حنوصل لل 100,000 قريب حياتي. اوه. ايش حتسوي انت؟ متحمسين. يعني ومن هسه المتابعين بدأوا يكتبون لنا شلون راح تحتفلون وش راح تسوون، اعطونا افكار. اكيد لازم نسوي كيك يعني. انت ام الكيك وما نسوي كيكة 100,000، يعني شنو؟ ما ترهم يعني هاي الكيكه لازم تصير فد كيكة كيكه، يعني مو كيكة كيكه. يعني عائلتنا كبرت صارت 100,000. نرجع للنستلة. اي، نرجع نستلم. الله. مع جمالها. هسه. تمر، اوه التمر بنوى، ما طلعنا النوى. مع الاسف هنا ننتهي فيديو المهم، ما حطلعنا النوم من التمر، فيعني لازم يعني ننهي الفيديو يعني. هسه راح نطلع النوى من التمرات هالشكل، نفتحها ونطلع النوى. هاي منو مطلع من هاي النوايا؟ انا طلعت نواي. صدق؟ زين، هذا غالي وبينوى، ذاك الرخيص كان شايلين بينوى. ما له علاقة ياس، إي ذاك احنا المتعودين نجيبه من الأسواق الأمريكية، نجيبه بلا نوى يعني. مش قصدي. بس هاي شنو هاي؟ ليش هاي مشكره هاي شنو؟ مو قلت لك هو هذا شوي لاحق زيادة، أنا مو كل شيء أحبه يعني كلش طاري زايد عن اللزوم. يا الهي يا مع شو إلهي. حلو من الصحن هسه بكل التمر المفلس. ما شاء الله، مستحيل مستحيل. لا، حلو انه على الكاميرا جنة نصور، طبعا ترى هاي على الطبيعه. ها، هاي خربانه، ايوه. Yeah, that's a bad one. اول مرة اشوف. جت تمراية من جوا بيها سواد كلش قوي، ما اعرف شنو هاي. ما بتحرك. تلفانة، هاي تلفانة. حبايبي، هذا التمر هياته خلصنا المفلس، وهذا النوى، وهسه راح نستعد للتغميس. هسه هاي زبدة ال peanut butter، بس بقى شكلها شلون جنن. راح احشي بعض التمرايات، مو شرط كلها يعني، بس هاي حتى يصير اكو دائما تنويع، واحط لها شوية جوز هالشكل، ومن نسدها نحط لها ال toothpick. جوزاية بالتمراية ونسد الجوزاية. سد التمراية. ايه، قصدي سد التمراية، وراها نحط لها هيجي. العوداية. العوداية. اشتيدك. يابا، خلصنا هسه، حطينا ال peanut butter وحطينا الجوز بالداخل، حطينا ال toothpicks، وهسه راح نبدي نغمس. يلا نبلش. اوه، انا مين جايت مريم. واجي احطها بهالشكل. الله، شو حلوة طلعت. بعد لو كان في. لا، قليل كلش، انا هاي ما احبها تكون هواي الاشياء. منظر قتال. فظيع. واني جعت مريم. بس طبعا تاخذ وقت، يعني صدق واحد ما يحس غير قضت 3 4 ساعة هو واقف. Yeah. هسه هالمناسبة انا حسوي شاي. الله. وسويها فد شي حلا. شاي مخدر؟ في شاي مخدر وفد شي حلا وياه. احنا اكو هذا الشاي كلش احبه، شاي اسمه شاي احمد بالهيل. بس بعد شلون نشوفه شفاف، هسه شلون يغير لونه. ها مريم، شلون الاخبار؟ بقت شوية من النستلة، راح اسوي لها drizzle. Drizzle، اوه. بهالشكل، وهم يعني شكلها يصير حلو، حلو كلش. وهم النستلة أقل من البقية. حبايبي، هسه هاي كمية التمر بعد راح أحطها بالثلاجة حتى النستلة شوية تصير قوية وجامدة. وهذا الشاي بدا شوي شوي يصير. لا تنسون هاي الخطوة المهمة، من تبقى النستلة شو تسوي؟ لا لا مريم، لا لا مريم، لا. مو مريم إذا ما أكلها. لا، مو انت بعد حتفيلين يا معود، شايفه بالريل هسه حتنفخين هسه. هسه مريم على غفله بوم صار الشاي. وأخيرا صار وقت الشاي. No، بعد no. بزونتنا رادت تشلع الضوء، قفلت هي طبعا ما راح تعرف. حنشرب شاي من ورا ست هيزل. يلا. هاي الوكيحة شلعت لنا اياها، بس ياسر حيرجع يصلحها. هذا الجزء وقعدته. ها، كلش تمام؟ Yeah. يلا لحقني. هاي مو حطينا هاي الاضويه، فهيزل البزونه تشوف الاضويه فعبالها لعبه، فتريد تهجم تقطعها. عليها. Okay، هسه. بس وقت الراحة. شو ما سويت الايه؟ هاي لازم كل رجل عراقي من ينصب له شاي. ايه، اكيد مريم، هو انا مسوي شاي. إيه. الشباب، هاي احنا نسميها دهينه، فاريد اشوف شباب العرب انتم شو تسموها هاي؟ اصلا عندكم هيك انتم اكله ولا ما عندكم؟ انا صراحة غير بالعراق ولا ضايقة منها. صدق والله؟ انا بامريكا طقتها لهاي الحلاوة، احنا نعرف الحلاوة الشوكولاتية التوفي. شو حتى يمشون بالشارع عشان نسواني يبيعون بها. الشيء الوحيد اللي اتذكره ما اسطواني التنباع من كنا نطلع من المدرسة هو الصميط. هسه حبايب، احكوا لنا انتم بالتعليقات شنو هسه مالكم التجهيزات من رمضان، وين وصلتوا، ايش قد بقالكم؟ انا ترى تعليقاتكم كلها اقراها، السلبية والايجابية. السلبية اتجاوزها، التعليقات الحلوة كلها اني اقراها واستمتع بيها، وكلها screenshots لمريم وسوالفنا بتعليقاتكم، تعليقاتكم تعطينا طاقة ايجابية. صح، الايجابية وتشجعنا. فعلا نعطيها قيمة اكثر انه واحد يدزها للاخ. طبعا يا، وتشجعنا وتخلينا نستمر. وقبل اني اتذكر قبل من اول ما بدينا وايد ناس جو ضحكوا يعني علينا، شنو انتم ما حد حيقلبكم، ما ادري شنو هالسوالف، وما راح نقدر نرضي الكل لو ما نسوي. بس مع ذلك ورا هسه هذا الفترة ان شاء الله حققنا نجاح حلو. طبعا ان شاء الله بدعمكم وحبكم راح نوصل ل 100,000 على اليوتيوب. قريبا. بالنسبة لنا يعني رقم احنا كلش فرحانين. هذا انجاز، يعني اني دائما اقولها لمريم، قارني روحك او قارني نفسنا بنفسنا البارحة. لا نقارن نفسنا بالصانعين المحتوى اللي already عندهم ملايين، لانه هذول مروا برحله كل واحد ظروفه مختلفة. مختلفة عنا، بالضبط. احمد الله انه تعرفت على هيك ناس طيبة مثلكم، قلوبها طيبه. اكو شغلة ما قلنا لهم يا المتابعين. شنو هي؟ انه احنا بالجديد قمنا من نطلع هواي ناس تعرفنا. ايه. بحيث احنا يعني هيك بعدنا في هول الصدمه. يعني ابسط شيء، المطعم العراقي صورنا لكم الريوق بالحلقة اللي فاتت، اجوا علينا نساء احنا قاعدين سموا علينا وقالوا: مو انتم اليوتيوبريه تطلعون على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وتصورون؟ قلنا لهم ايه. حتى كان شيء كلش حلو. محل نعوشه من ذكرين. اما بالاسواق العربيه، لانه اكو عرب اصلا هناك، فتقريبا كل ما نروح اكو ناس توقف تسلم علينا، يعرفونا. بس نروح نشوف التمر بالثلاجه، اي صدق نسيناه، انتهينا بالحلاوه. نسولف بالحلاوه. ترام. اوه. المنظر. شكله بيشهي. طبعا من نجي نحطه بصحن التقديم ما راح احطه مباشرة، ليش؟ ليش؟ لان بس شوي تذوب النستله راح تلزق بالماعون، فلازم نحطها بورق. من هذا الورق، الله. حطيتها بالورقة وكده easy peasy. lemon squeezy. اوي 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 اوي. ويلي. يلا ياسر، تعالوا وياي، هسه مو حنرويهم ورا ما يخلص الماعون. هم تقولون ماعون؟ لا، هاي بس بالعراقي. صحن. أكثرية الناس تقول صحن. لا، كل هذا الحكي مالتنا اكو ناس تكتب لنا شو عربيتكم مكسرة. واحلى شيء من الناس تكتب لنا شنو لهجتكم، عبالك مو عراقية. لعد شنو؟ ويلي بقى، هاي شكلها آه. ليش هاي؟ ليش هاي؟ شوفوا هاي، يا شوفوا شوفوا الجمال. لا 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 لا. يعني لا. مو شكلها فخم؟ ودعوها، ودعتوها. لا. بالي بكت بالطب. احلى شيء الموضوع، مريم ما عجبها هذا التمر كلش كلش، تحسه لين، فاني طري زيادة، بحيث هيجي يعني علوشة. أنا أحب شوية التمر بقوة. الحمد لله، شكرا ربي. فاني مصلحتك راح اكله كله اني بعدين. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا ويانا، بس حبينا انه شربت شربت شاي بس تقع عليه شربت. فيديو خفيف وبسيط، حبينا نشارككم هذه الطريقة مال التمر الحلوه، وان شاء الله نسوي لكم. ياسر، نسيت شغلة مهمة. شو نسيت؟ احنا بنهاية كل فيديو رمضاني راح نذكر ثلاث اسماء. اوه صحيح، لحظه، خلي اطلعها، اسويكم على السريع، okay. اليوم أنا راح أذكر الأسماء لأنه فرحانة بيكم وأحبكم وأشكركم كلش. ويانا بدور زهير بدورة وعائلتها من العراق، سناء مغربية مقيمة في السويد، ومروة صباح ويانا من محافظة ديالى. تحياتنا وحبنا لكم حبايبي. شكرا على تفاعلكم ويانا بهذا ال post، وننتظر أسماء جديدة من عندكم تحت هذا الفيديو بالتعليقات. وبهالمناسبة شوفوا بزونتنا وين صعدت. ولج هيزل، no. بس يعني شنو رايكم بال set مالتي انا وياسر اليوم طقمي سويا؟ ترى هي يعني صارت بصدفه. بعد صدفه. بصدفه. okay حبايب، نتمنى انه استمتعتوا ويانا بفيديو اليوم. ونشوفكم على خير بفيديو جديد. bye.